وداعا يا أهل الأرض. كان هذا آخر فيديو لراندي ستيرز قبل قيامه بجريمته. فمن هو هذا الشاب؟ وما هي الشخصية الكرتونية التي تمكنت من التحكم في عقله؟ وما هي الظروف التي حولته لأداة لقتل نفسه وقتل الناس؟ كل هذا سنتعرف عليه حالا، فابقوا معنا. مرحبا مجددا. قصة اليوم تدور أحداثها بفيلادلفيا، الولايات المتحدة الأمريكية، وتحديدا في سنة 1992. ولد راندي ستيرز وسط عائلة عادية، وطفولته أيضا كانت عادية. أما في المدرسة كان أصدقاؤه يحبون اللعب معه، إلا أنه كان يرفض ذلك، إذ كان يحب البقاء وحيدا وعدم اللعب مع أي أحد. وكما نعرف فالوحدة وحش أليف. راندي كان محبا للرسوم المتحركة إلى حد الشغف، وكان يحلم دائما أن يكون هو أيضا شخصية كرتونية. في سنة 2008 بدأ راندي يكبر وبدأ يكون صداقات الآن، ولكنه رغم هذا لم يتمكن من الاستمرار فيها، لأنه كان يعاني من القلق الاجتماعي وبدأ يميل إلى الوحدة مجددا. فقام بإنشاء قناة يوتيوب فيما بعد، ولكنها أغلقت لأنه لم يحترم سياسات اليوتيوب. فأعاد المحاولة مرة أخرى وأنشأ قناة جديدة في نفس السنة، أي 2008، وسماها Pioneers Production، وكان يضع فيها فيديوهات تتكلم عن الرعب. وكان بطل هذه الفيديوهات هو راندي نفسه واثنان من أصدقائه، وهما فوغي، وهي عبارة عن دمية ضفدع، والدمية الأخرى سماها نويل. واستمر في هذه الفيديوهات لمدة 2 سنين، إلى أن قال له والده ذات يوم: لقد وجدت لك عملا في ماكدونالدز. ولكن راندي لم يكن متحمسا لهذا، ليعمل في ماكدونالدز 3 ساعات فقط ويتوقف بعدها عن العمل. ليبحث له أبوه مرة أخرى عن عمل آخر، وهذه المرة في سوبر ماركت يدعى ويز، ويشتغل كموظف في الإدارة. وسنتين بعدها في سنة 2011 بدأ راندي يحقق الربح من قناته على اليوتيوب، وكان يغير في محتوى القناة ويجرب أفكارا جديدة. وفي أحد الأيام اكتشف الشخصية الكرتونية أمبر، وهي أحد شخصيات السلسلة الكرتونية داني فانتوم. فتأثر داني بهذه الشخصية إلى حد الهوس، حيث بدأ يقول لمتابعيه في فيديوهاته أنه أخيرا وجد توأمة روحه، وهي أمبر، فحول كل حياته واهتماماته إليها. ولكن قبل ذلك قرر أولا التخلص من الشخصيتين اللذان كانتا معه من البداية، وهما فوغي ونويل، أي الدميتين. فكانت خطوته التالية هي تصوير فيديو يبين فيه كيفية قتلهما، وأثناء تخلصه منهم كان يتكلم معهم في الفيديو وكأنهم شخصيات حقيقية. وقال بأن أمبر هي من طلبت منه ذلك، فأصبحت أمبر هي كل حياته وارتبط بها كثيرا، حيث أصبح لا يستطيع الاستغناء عنها. لتمر الأيام فيما بعد، وتحديدا في سنة 2013 توفي صديق راندي في حادثة سيارة، ليتوفى جده أيضا بعدها. وراندي أيضا تعرض لحادثة سيارة والذي تأذى منه قليلا. فكل هذه الأحداث والحوادث أدت به بالتفكير بالموت كمفهوم فقط، ولم يكن يفكر بالانتحار، لا، فقط كان يفكر عن ما هو الموت، وأين ذهب صديقه وجده بعد موتهم. في بداية الأمر كان يحاول تجنب هذه الأفكار، إلا أنه فيما بعد تمكنت هذه الأفكار منه، وذلك بمساعدة أمبر كما قال، ليقرر بعدها وضع آخر فيديو في قناته ويتجه بعدها نحو الأنيميشن. فبدأ يرسم شخصيات كرتونية ولكن بنفس شكل أمبر، ليسمي الفرقة التي رسمها ب EGS، والتي تعني فرقة الأشباح.
لتصبح هذه الفرقة هي بطلة جميع فيديوهاته على اليوتيوب، وبدأ يتعامل معهم على أساس أنهم شخصيات حقيقية، مما يظهر تحوله إلى شخص غير طبيعي. وبالرغم من أخذه للأطباء النفسيين قصد العلاج، إلا أنه دائما كان يقول أنه حالة خاصة والأطباء لا يفهمونه. وبعد مرور الوقت أصبحت أفكاره سلبية وسوداوية، حتى أصبح مهووسا بالموت، لأنه كان يظن أنه بعد موته ستتحول روحه إلى شخصية فتاة كرتونية، وبالتالي سيتمكن من أن يصبح عضوا في فرقة EGS التي رسمها. ورغم أن متابعيه وعائلته لاحظوا هذا التغيير السلبي في شخصيته، وأنه ينذر بحدوث شيء سيء مستقبلا، إلا أنهم لم يكترثوا لهذا ولم يعيروه أي اهتمام. وفي يوم من أيام شهر أبريل من سنة 2017 ستتغير الأحداث وتأخذ مجرا غريبا، حيث قام راندي في فيديو بإمساك قطعة نقدية. قال لمتابعيه: سألقي هذه القطعة في الهواء، فإن كان الوجه الظاهر هو الكتابة فسأقتل نفسي بالمنزل، وإن كان الوجه الآخر للقطعة فسأقتل نفسي في السوبر ماركت. وعلى أن يقوم بهذه العملية 3 مرات. فألقى القطعة النقدية لتأتي في المرة الأولى الكتابة، أي أنه سيقتل نفسه بالمنزل، وأما في المرتين التاليتين كان الوجه الآخر، والتي تعني أن يقتل نفسه في السوبر ماركت. إذن الغلبة هنا هي قتل نفسه في السوبر ماركت. ولكن يجب التنويه إلى شيء آخر، وهو أن راندي قال أنه سيقتل نفسه ويقتل معه أناسا أبرياء آخرين أيضا، وهنا نتكلم عن جريمة أكبر. ولكن الغريب أن المتابعين رغم مشاهدتهم لهذا الفيديو وأنه سيقدم على قتل نفسه وقتل أناس آخرين أبرياء، إلا أنهم لم يحركوا ساكن ولم يعلموا السلطات بالأمر، لأنهم ظنوا أنه فقط يسخر ولن يقدم على فعل شيء شنيع كهذا. والمشكل الكبير أن أم راندي قامت بإهدائه بندقية شوتغان في عيد ميلاده، والتي ستكون أداة في جريمته. وفكر راندي بأن يشتري بندقية أخرى، لأن واحدة لن تكفيه في جريمته. والعجيب أنه أطلق على البندقيتين اسمين، فسمى إحداهما ريتشارد والأخرى ماكينزي. وهذا النوع من البنادق هو نفس النوع الذي استعمله شخصان في سنة 1999 لقتل 15 شخصا، وكان راندي يريد أن يفعل مثلهم، وبدأ يتدرب على إطلاق النار. وبدأ يرتدي نفس القميص الذي كان يرتديه أولئك المجرمين في تلك المذبحة. ففي أحد الأيام شغل راندي الكاميرا وبدأ يحكي عن معاناته وكيف أنه يكره أباه الذي يمنعه من هوايته، ويريده أن يشتغل ويكون أسرة، الشيء الذي لم يكن راندي يريده. وبعد يومين قام راندي بتنزيل فيديو في قناته، وكان آخر فيديو، وقال فيه Goodbye Earth، ما معناه وداعا يا أهل الأرض. وفي نفس تلك الليلة ذهب للسوبر ماركت وبدأ يصور كل جزء فيه من مداخل ومخارج ليضع مخططا لكيفية إنجاز جريمته. بعد أسبوع من شهر يونيو، وتحديدا على الساعة 11 ليلا، توجه راندي إلى السوبر ماركت، ولكن هذه المرة ليس للعمل بل لينفذ جريمته. فأوقف سيارته عند الباب لإقفاله وإعاقة كل من أراد الهرب أو الخروج، أما هو فدخل من الباب الخلفي، وقام بعدها بإقفال جميع الأبواب الأخرى. وعند منتصف الليل، أي على الساعة 12:10 بدأ راندي يشغل فيديوهات على قناته في اليوتيوب للفرقة التي رسمها أي EGS، وقام بتحميل فيديوهات أخرى يحكي فيها عن مخططاته الإجرامية على موقع ميديا فاير. وبعدها توجه راندي نحو الحقيبتين وأخرج البندقيتين وتوجه نحو زملائه بالعمل، وبدأ
بإطلاق النار عليها. وكان من بين زملائه فيكتوريا 25 سنة، براين 47 سنة، وتريلي 63 سنة، والذين للأسف كلهم ماتوا، ليتجه بعدها إلى كريستين وهي زميلته أيضا في العمل. إلا أن كريستين لم تسمع إطلاق النار لأنها كانت تضع السماعات في أذنيها وتسمع الراديو. ورغم اقتراب راندي منها والوقوف وراءها إلا أنه لم يطلق النار عليها، وتراجع عن ذلك في آخر لحظة لسبب ما لم يعرفه أحد. لتنجو كريستين بأعجوبة، ولحسن حظها لم تكن هي الضحية الرابعة. ليبدأ بعدها راندي بإطلاق النار على السلع المحل بشكل عشوائي، وهنا كريستين نزعت السماعات لتتفاجأ بإطلاق النار من حولها، فتملكها الرعب وأرادت إبلاغ الشرطة. وأثناء توجهها نحو الهاتف رأت جثث زملائها على الأرض، فأحست بأقدامها لا تكاد تحملها من الخوف، إلا أنها توجهت للهاتف واتصلت بالشرطة. وأثناء اتصالها رأت كريستين أغرب مشهد في حياتها، حيث أن راندي أمسك بالبندقية ووضعها في فمه وأطلق النار على نفسه. ومات راندي تاركا الاستغراب وراءه. فمن منا كان يظن أن كل ما حدث سببه الشغف وحب شخصية كرتونية، أي أمبر؟ كان يذكر دائما أن أمبر هي من تأمره بفعل كل هذا، الشيء الذي يحيلنا في الأخير إلى مراجعة وتفقد ما يشاهده أولادنا أو إخوتنا الصغار على الهاتف أو التلفاز، لأنه ليست كل السلسلات الكرتونية مفيدة. وكانت هذه هي قصة اليوم، أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بأحداثها، وإلى قصة قادمة إن شاء الله، ودمتم في رعاية الله.